يلا نعمل مع بعض السمك الفيليه بتتبيلة بسيطة وسهلة جدا، وكمان هنعمل الرز الصيادية بأسهل ما يمكن. بس المرة دي هنعمل السمك الفيليه هنقليه في الاير فراير. طبعا ما عندكيش هتعمليه بالزيت عادي خالص زي ما بتعمليه على طول. وقبل ما ابدأ الفيديو بتاعنا، انا اسماء طاهر. لو اول مرة تشوفوني اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وما تنسوش اللايك. ضروري انكم تفعلوا الجرس علشان يوصل لكم اي فيديو جديد انا بنزله ان شاء الله. يلا بينا على الفيديو بتاعنا على طول. اولا كده هنتبل السمك بتاعنا. اول حاجه كانت بصلايه صغيره وبشرتها في الكبه، وبعدين خدت ميتها فقط. عليها معلقه من الثوم المفروم. التوابل بتاعتنا: معلقه صغيره ملح، نص معلقه صغيره كمون وكزبره ناشفه وبابريكا وتوم باودر، وكمان ربع معلقه صغيره من الفلفل الاسود والكركم، وعصير ليمونه. وما بنسيبش السمك بتاعنا في التتبيله كتير علشان هو الانسجه بتاعته ضعيفه فهيتهري مننا. بعدين بقى نيجي على الرز، وهقول لكم ازاي ينجح معاكم. اول حاجة لنجاح الرز هتحطي سمنة على زيت، شوية من السمنة على شوية من الزيت، وبعدين نزلنا ببصلة بتاعتنا، واول ما دبلت معانا نزلت بمعلقة صغيرة من السكر وابتديت اقلبهم كده مع بعض علشان يتكرملوا هما الاتنين مع بعض لحد ما نوصل للدرجة اللي انتوا شايفينها دي. هو دي الدرجة المظبوطة والمطلوبة لينا. على طول هننزل بالمية بتاعتنا، بس هنزود المية شوية. يعني مثلا لو كوباية رز هنحط قدامها كوباية وربع من المية، هقول لكم ليه. والتوابل اللي ضفناها هي نفس التوابل اللي تبلنا بيها السمك، بس زودنا عليها كاري. وكمان حطيت عود قرفة خشب، ما عندكوش هيبقى رشة قرفة عادية، ومعلقة كبيرة من الصلصة الجاهزة، او ممكن طماطمايه متقطعة مفيش مشاكل، وورقتين لورا. وهنسيبهم بقى كده شوية مع بعض كده ياخدوا ويدوا. وهو علشان كده انا قلتلكم نزود شوية المية، علشان لما ياخدوا ويدوا مع بعض حبة كده يمتزجوا مع بعض المية هتنقص معايا. وبس. وعلى طول بنزل بالرز بتاعي، واول ما يبتدي يغلي كده معايا بوطي وبغطي وبسيبه يستوي. والرز ساعات ما بغسلوش، ومش شرط ان هو يتغسل. اللي انتوا فاهمينه ان لازم يتغسل، لا مش ضروري ابدا ان الرز يتغسل، وهقول لكم ليه. بس نركز دلوقتي في اللي احنا بنعمله. نيجي بقى للدقيق بتاعنا. الدقيق بتاعنا بهرناه بايه؟ بهرناه بنفس التوابل اللي حطيناها على الرز من شويه، بس زودنا له معلقه من النشا. وكمان الملح نراعي ان احنا نقلله، وعشان ما يكونش مالح معانا قوي، لان احنا كده كده متبلين السمك بتاعنا. يعني رشه من الملح بسيطه. الناس بقى اللي عندها اير فراير هيبقى حلو جدا معاها علشان ما بيشربش زيت خالص. بس علشان يطلع ناجح معاكي زي ما انت شايفاه كده، هتدهنيه وش وظهر بالزيت. وش وظهر بالزيت كويس، وهتحطيه على الاير فراير. هيتعمل اول الوش اللي فوق ما يتعمل هتقلبيه على الوش التاني عشان يتعمل، وهيطلع معاكي اللهم بارك بالجمال ده. طبعا ما عندكيش هتقليه في الزيت مفيش مشكله. كمان الرز هيبقى حلو جدا جدا. يلا بينا نشوف هو ازاي مفلفل وازاي حلو جدا. انا مش قادره اقول لكم الطعم والريحه عاملين ايه. جربوه ان شاء الله هيعجبكم قوي. شايفين ازاي مفلفل جدا؟ فجربوا الطريقه اللي قلتلكوا عليها دي وان شاء الله ينجح معاكم. وكمان علشان ينجح معاكي ويستوي على طول وما يغلبكيش، خلي الحلة بتاعتك اكبر من الرز. يعني ما تخليش الحلة قد الرز على طول. دي بقى الرز مش ضروري يتغسل، علشان هو قبل ما يوصل لنا للبائع واحنا نشتريه بيعدي على كذا مرحلة. منهم اهم مرحلة اللي هي مرحلة الزيت. احنا بقى لما بنيجي نغسله بنشيل من عليه كل الحاجات اللي اتعملت دي، فبنضيع كل حاجة. على فكرة انا ساعات برضو بغسله وساعات ما بغسلوش، فانا بقول لكم مش عايزة تغسليه مش ضروري ابدا تغسليه.